وانا مش زعلان والله. لا خلاص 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 خلاص. اهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة اليوم، اشخاص جابوا ام العيد الجزء الرابع. حنشوف اليوم فيديوهات لناس مش بس جابوا ام العيد، لا جابوا ام العيد وابو العيد واخو العيد وعائلة العيد كلها، عيد الفطر وعيد الاضحى. ها ها بمزح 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 بمزح. واكبسوا like لو بتحبوا الهمبرجر، ما ادري ايش دخل كالعادة يعني، بس يعني همبرجر حلوة. ايوه ايوه ايوه، اللي بحب الهمبرجر مع البطاطا والبيبسي يكبس like. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات، ويلا نبلش يا جماعة. هذا الابن عم بتزلج وابوه وراه، شو حيصير؟ لا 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 والله هذا الاب بده اب، اقسم بالله. قل معجزة يا جماعة، غراب عم بعض كلب بدل عكس المفروض. شو حيصير؟ قل لا، الولد وقع يا حرام. لا لا لا، رح يجيبوا العيد رسميا، رح يجيبوا العيد. هذول أربعة فوق بعض رح يروحوا فيها. هلا طبعا غلط، الأوزان عالية أصلا. شو صار؟ صاد سمكة وما حدا ساعده، صح؟ صح؟ لا، خرب ام الكمبيوتر. okay عادي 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 عادي، يلا عادي عادي. لحظة، شفتوا اللي صار يا جماعة؟ شوف اللي صار، الحذاء البوت تبعه طار يا عيني. الكلب سواها عليه. لا هو كلب، مش عم بسبه، هو كلب جد. طيب لا لا، لا. أوه. ليش يتفلسف؟ طيب والله الاب راح فيه. يعني في يعني اقسم بالله السكينة لشو اخترعوها السكينة؟ بدي اعرف بس، يعني ما قطع فيها البطيخه. طيب الكلب رح يوقع بالمي، رح يوقع بالمي. والله قلت لكم الكلب متحمس. الام راحت فيها برضو يا عيني. بتلاقيها هاي طالعه مبسوطة بدها تتزلج، والله راحت، راحت كلها، راحت كلها. لا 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 لا، شو اللي صار؟ اوف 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 اوف. والله والله لا لا لا، في عيد، في عيد رح يجيبوه، في عيد رح يجيبوه هون. غطسوا، خلاه يتحمم، يتحمم تراب. طيب وبعدين اوه لا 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 لا، لحظة لحظة لحظة، الطفل كيف دخل لجوا؟ قول له قول له انا رايح فين؟ يا سلام رح ينكسر، انت كبير بالعمر وعم راكب بسكليت صغير ليش؟ اوه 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 هناك، لا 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 رح يوقع فيهم والله، من دون ما اعرف شو حيصير، بس رح يوقع فيهم اكيد. ما بدي اضحك عليهم حرام، احسن ما انا انصاب بهالشيء اللي هم انصابوا. شو الحلاوة؟ طيب شو حيصير؟ لا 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 شو اللي عم بصير؟ لحظة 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 لحظة، هذا شو؟ علق جوا ولا ايش الوضع؟ مش عارف. طيب okay، ساحت للسكوتر والشغلات هاي، okay. يا حرام حرام حرام، ما صار له شيء كويس. الكرسي انكسرت، شوفوا الكرسي انكسرت يا عيني. والله كويس ما صار له شيء يعني. المهم شو الحركات؟ كيف سووها ما شاء الله يا جماعة. الفيديوهات صح ولا مفبركة؟ مش عارف والله، صح اكتبوا لي اشوف والله. طيب عطاه، يعني حتى وهي وراك ما جبتها. اوه خافت على اساس انه هو عنكبوت، سووا فيها مقلب. okay okay، شو الحصان الحلو، شو الحصان الحلو. هاي زحليقة مرجحة ما شاء الله. طيب شو حيصير؟ رح ينكسر الغصن؟ لا هو حبيبي السلام عليكم. عليكم السلام. هاي رياضة، هاي رياضة ايش بس بدي اعرف؟ هاي رياضة ايش بس بدي اعرف؟ تمرين ايه؟ هالمرة الهوا جاب فيهم العيد رسميا يا جماعة. okay okay، هذا جاموس، هذا ثور، هذا غزال، هذا ايش؟ هذا جاي يخرب، انا مش عارف شو، مش عارف. okay ليش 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 عم ليش عم ليش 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 البوكس يعني؟ بدي اعرف بس ليش. طيب شوف النطة شو حتكون كبيرة. قلت لكم، قلت لكم النطة حتكون كبيرة، بس انتم ما رديتوا علي. اوه الاثنين راحوا فيها. فنان فنان. اوه يا اخي ركز ركز وانت عم بتنط اقسم بالله. هون في عيد يا جماعة، خربت وجهها كله، وان شاء الله انه هذا بينمسح. شو هو هذا؟ بس الوان make up. okay make up كويس. هو علق راسه ولا انه هو متخبي على اساس؟ لا علق راسه. راسه كيف دخل جوا؟ يا جماعة هاي رياضة ولا ايش؟ هاي ثاني شخص نشوفه عم بيعمل هالرياضة. ايش في؟ ايش في؟ يا عيني. مش عارف شو. يا ربي عليه يا ربي. شد الشورت، شد البنطلون. بسم الله الرحمن الرحيم. شو اللي صار؟ شو اللي صار يا جماعة؟ okay okay okay، شو اللي صار؟ هذا الباندا؟ والله هذا باندا بده باندا. okay. اوه انتبه راسه، راسه راح فيها. هذا مسلم، هذا من جماعتنا. ايوه. قول له قول له لا لا لا. يا الله جماعة، هاي والله من اخطر الرياضات، والله والله جد. قول له هالكلب بعرفه، مش بعرف يعني صاحبي، لا يعني بس بعرف هالنوع من الكلاب يعني. المهم لا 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 لا. طيب الطفل ما بفهم، طب الاهل، الاهل شو وظيفتهم؟ okay ايه كويس. لا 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 لا، مش لهالدرجة، لا. نعيما اخوي، نعيما والله نعيما. كويس ما صار له شيء. okay push up challenge، مسابقة push up بس اثنين. والله اذا انا سويت كثير، شفتوا بالشورت انتو. ايوه ايوه ايوه. طيب هذا اللي بيكون مهرج بالملعب، والله هذا الصقر بده صقر. شو عم بصير؟ اجى عليه، شو اللي صار؟ طرش عليه يا حرام. لا شوف الاخت، الاخت شو بتاع، قول وقعت. okay وقعوا الاثنين مع بعض، بيعرفوا يسبحوا صح؟ ايه كويس كويس كويس. طيب شو صار؟ السنارة يا جماعة علق عليها هاي اشياء طحالب. okay لا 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 لا، جابت العيد والله، جابت العيد. okay هذا عم بتمرن، اسلخ سلخ سلخ جسمه وبعدين نزل بالمسبح. طيب هالبنت معاها حتمسك البيض، اوعى توقع البيض على الارض. لا لا راح تجيب العيد. كبت البيض كله بالسلة، وهذا وقع بالبحر يا جماعة. اقسم بالله فيديوهات يا عيني يا عيني على الفم بس okay زبطت معك مرة خلاص. اوه اترك هذا، اتركه لسه عم بدور فيه، اتركه. okay راح يغرقوا. الامواج عالية، الامواج عالية، ما لهم علاقة هم. طيب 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 حبيبي، السلام عليكم. وعليكم السلام. وبس والله هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله استمتعتوا بالفيديو. ابتسموا دايما يا جماعة، خليكم مبسوطين وفرحين، ونراكم في الفيديوهات القادمة ان شاء الله. سلام.